الاخوه اعضاء اللجنه الاداريه، اخواتي والاخوه في المكتب الوطني، كنبغي باسم اللجنه الاداريه باسمكم جميع كنبغي نهني الاخوان ديالنا في شركه التدبير المفوض بالدار البيضاء من المعركه النضاليه ديالهم، والاخوان ديالنا في جهه الشاويه ورديغال اللي نظموا لنا قافله الكرامه لجماعه النيع، اخر جماعه ما كتعترفش بالعمل النقابي في بن احمد والدائره. كنبغي نرحب بالاخوان اللي التحقوا بالنقابه الوطنيه للجماعات الترابيه مجددا، وكنهني الاخوان اللي عودوا التجديد واعاده الهيكله من خلال الكلمه القيمه العرض ديال الاخ مندوب المكتب التنفيذي والكلمه التوجيهيه ديال المكتب الوطني. كيتضح اننا مهددين في الوجود ديالنا. الكلمه اللي جا بها الاخ عضو مندوب المكتب التنفيذي كيقول باننا المساله كتعلق مساله وجود، اما ان نكون او لا نكون. وحنا كقطاع في الجماعات الترابيه حنا هما القطاع المهدد في جميع القطاعات، والهجمه السادسه ديال هذه الحكومه بالضبط كتشوفوا جميع فين غادا باش تصفينا حنا كقطاع. المراسيم كتنزل بحال الشتا، جميع القوانين اللي كتنظمنا حنا كقطاع صبحت لاغيه بعد دستور 2011. كنلتمس من الاخوان ديالنا في المكتب الوطني والاخوان ديالنا اللي في القطاع كينتميو للمكتب التنفيذي والمجلس الوطني للكونفدراليه الديمقراطيه للشغل ان يوصلوا الرساله ديالنا. حنا هما القطاع اللي مؤهل باش يقود الحركه النضاليه النقابيه في المغرب. حنا هما القطاع اللي كيصنع الحدث السياسي سواء بوعي او بغير وعي. حنا اللي كنصنعوا الحدث السياسي في المغرب اليوم وما عاطينش القيمه لنفوسنا. حنا هما اللي كنتبعوا كنقدموا خدمات للمواطن المغربي من المهدي الى اللحد. لا احد يعترف بهذا، لا مسؤولين لا مواطنين لا حنا ما استطعناش نسوقوا الصوره ديال الخدمات الجليله والكبيره اللي كنقدموها للشعب المغربي. هذه مسؤوليتنا الاخوان وما نبقاوش نحملوا المسؤوليه للاخر. حنا شنو درنا؟ ملي كنتكلموا على مساله الوجود نسولوا نفوسنا اليوم شكون حنا؟ شحال عندنا من فرع؟ شحال عندنا منخرطين؟ المذكره اللي نزلت ديال المكتب الوطني بعد المؤتمر نسولوا نفوسنا جميع ونسول راسي. انا الاول باقي ما جددتش الفرع ديالي، كنتكلم باسم النقابه الوطنيه للجماعات المحليه في حين ان هذه التسميه ما بقاتش كاينه في المغرب. كاينه نقابات مثل النقابه الوطنيه للجماعات الترابيه وشركات التدبير المفوض كما صادق عليها المؤتمر وكما هو مضمن في القانون الاساسي والداخلي اللي بين يدينا. هذه هي النقابه الجديده. واش جددنا الفروع ديالنا؟ واش انخرطنا؟ شنو درنا؟ وحنا مقبلين على استحقاقات اللجان الثنائيه اللي كتخول لينا تمثيليه ديال المفاوضات مع المسؤولين. هذه محطه مهمه في تاريخنا اللي كتثبت الوجود ديالنا ولا تلغيه، هي الاستحقاقات المقبله. وباش نوصلوا للاستحقاقات خصنا الانخراطات، ومن الانخراطات ندوزوا للتجديد ديال الفروع ديالنا واستقطاب الاخوان ونفتحوا على جميع المتعاطفين وجميع الاخوان اللي كانوا غضبانين فكعانين مقلقين مخلوعين. فينا هما؟ حنا راه عندنا حنا هما النقابه الاولين بحسب الانتخابات السابقه. وهنا كنتسائل مع الاخ اللي كيمثلنا داخل المكتب التنفيذي الاخ الحاج المرس، واحد المطلب جابته الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل في اطار التنسيق مع النقابات الاخرى، قانون جديد ديال اللجان الثنائيه. انا كنتسائل شكون المقصود بهذا القانون الجديد؟ الا كان المقصود هو القطاع الخاص يمشيو للقطاع الخاص ديريكت، الا كان المقصود هو الجماعات عندهم قل من 100 كيديروا جوج في الجماعه هذا كنرفضوه. حنا كنرفضوا هذه المساله هذه. حنا استثناء ما يمكنش نقارنوا مع رجال التعليم 1000 كيعطيو عضو 1000 كيعطي عضو وحنا غيرين منا بهذا الاسلوب. قال لك انتم جماعه فيها 20 كتعطي جوج. ايوا راه حنا اللي عطينا اكثر تمثيليه للكونفدراليه الديمقراطيه للشغل، حنا اللي عاطيو اللجان الثنائيه. علاش دابا بغاو يحيدونا؟ شكون اللي كيستافد من هذا الشيء؟ القطاع الخاص صحيح كاينين اللوبيات ديال الفساد والاستبداد كيستغلوا هذا الشيء. القايد كيعيط على واحد عنده مقلع كيقول له سجل لي الناس في اخر لحظه.
عضو جا واحد مندوب ديال التعاون الوطني للسطات برك شهرين ترشح عنده 92 مؤسسه في جوج ديال الجهات ديال التعاون الوطني، كل المؤسسات سجل فيها جوج، ولا عضو في جهه الشاويه والرضا، ولا عضو في الاتحاد العام للشغالين وترشح للمستشارين. هنا كنتسائلوا ما عندهمش كاع حق هذوك ديال التمثيليه. هذه مساله مهمه للاخ الحاج باش يجاوبنا عليها. بالنسبه للملف المطلبي ما غنتكلمش بزاف على الاخوان. الملف المطلبي في الشموليه ديالو اعاده النظر في الملف المطلبي ديالنا مرتبط مع القانون الاساسي والنظام الاساسي ديال القطاع ديال الجمعيات المحليه، والمراسيم كلها راه اصبحت لا غير، راه خصها تعاود. دابا المرسوم ديال التعويضات كلها التعويضات اللي عندنا ديال القطاع ديال الجمعيات المحليه راه كتكلم على واحد الاسماء، هذه الاسماء راه ما بقاش، راه كلشي سميتو مساعد تقني مساعد اداري. فالمؤتمر تكلمنا على المصير ديال الناس اللي كانوا مرتبين في السلم الخامس بناء على الشواهد او الاقدميه. دابا راه ولا السلم 6، واحد عنده شهاده مدرسيه ولا تكوين باش وصل ل5، وواحد وصل عنده اكثر من هذا. بعض الرؤساء 90% ولا اكثر ديال رؤساء الجامعات في المغرب قال لك انت سميتك مساعد تقني، انا غنخدمك فين بغيت. تحديد المهام، يعني تحديد المهام ديال هاد الفئه هذه. بالنسبه للاخوان ديالنا اللي التحقوا في واحد الاشاره للاخ الاخوان في المكتب الوطني، التحقوا بين الاخوان قدموا استقالتهم من الاتحاد المغربي للشغل والتحقوا بالكونفدراليه بالسطات، الفرع السطات اللي كانت اسفوا لي مع كامل الاسف عاصمه ديال جهه الشاويه والرغا ما فيهاش تنظيم. الان التحقوا بين الاخوان ديال الاتحاد المغربي للشغل، كنت التمس من الاخوان في المكتب الوطني ان يتواصلوا مع هذاك الاخ اللي كاين تما وفوق تاسيس مكتب اقليمي الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل. في غياب مكتب اقليمي يصعب ويستحيل اننا نزكيو الاخوان ديالنا في اقليم السطات اللي فيه 45 جماعه والمساحه ديالو كبيره بزاف، فضروري خاص المكتب الاقليمي. يشتغلوا الاخوان ديالنا في المكتب الاقليمي في المكتب الوطني على هذا. بالنسبه للاستحقاقات اللي حنا مقبلين عليها، تنظيم ضروري، وبالموازاه مع التنظيم كاين النضال كنقترح اضراب وطني ضروري نجاوبوا نشوفوا شكون حنا في الساحه يقطعوا، اللهم يقطعوا ولا نديروا مسيره كنتحسبوا فيها. عا كنقولوا لهم هانتوما حسبونا حنا شحال من واحد، والتكلفه الماديه ديال المسيره الله يكون في العون. اضراب وطني نبقاو في المقرات ولا في ديورنا ولا في المقرات ديال النقابه ولا في المعجبنا ما شافنا حد. اضراب وطني يجدد شويه الروح ويعطي دماء جديده للقطاع ديال الجماعات المحليه. راهم دابا نعسوا تاعيا وحاربوا الاضراب العام الوطني يوم 29 اللي فات، والناس داروا وقفه احتجاجيه في الرباط كيزايدوا علينا، منزلين لي الناس ديال الحزب ديال العداله والتنميه كيزايدوا علينا في هذه الفتره هذه، وحنا اللي كاينين في الساحه ضروري من اضراب وطني ولا حتى جوج، ونسمعوا صوتنا لوزاره الداخليه اللي ما بغاش تجاوبنا حتى حنا نردوا عليها. فالاستحقاقات ما كاينش غير اللجان الثنائيه الاخوان، كاين الجماعات، استحقاقات ديال الجماعه وديال الجهه. شنو وجدنا ليها؟ غنبقاو ناعسين تيجي رئيس غدا ويبدا يركع المكتسبات ديالنا الاخوان. رجعوا للشعار ديال المؤتمر، واحد الجمله هي اللي كتحدد المصير ديالنا، تجديد الوعي. ما ينقصنا هو تجديد الوعي. حنا ما واعيينش كقطاع، خصنا نجدوا الوعي، مسؤولين كلنا على هذه الجمله، هذه الجمله فقط. الا طبقناها غنوصلوا فين بغينا، وما يمكن لنا الا نكونوا مسرورين، وخاصنا نكونوا مشاركين في الديناميه والحركيه والاوراش اللي انخرطت فيها الكونفدراليه بعد المؤتمر الخامس. كنحييو الاخوان ديالنا في المكتب التنفيذي على هذا المجهود وعلى هذا الانفتاح ديالهم وعلى هذه التحركات ديالهم. كاين اعاده البناء بجيل جديد في الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل. شنو الموقع ديالنا حنا كقطاع في هذا الشيء اللي كيوقع في الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل؟ قلت بان الجماعات مقبلين على الانتخابات، والقانون الجديد ديال الجهات الاخوان، الجهات
حنا كتنظيم خصنا نكونوا حنا السباقين، نكونوا موجودين في الجهات، ماشي نتسناو حتى يجي رئيس جهه وبعدا نبداو حنا ناسسوا المكتب ديالو. حنا دابا كنقترح ان اخر شهر 4 واخا غيجي نتزامن مع التداول ديال فاتح ماي نكونوا سالينا مع الهيكله ديال التنظيم ديالنا. هذا اقتراح باش نوجدوا نفوسنا بالاستحقاقات، جميع الاستحقاقات. راه الجهه كاين العملات الاقاليم والمستشارين اللي كتكون التمثيليه ديالنا، واخا باقي ما خديناش قرار واش غنكونوا ولا ما نكونوش، واش غنشاركوا ولا ما نشاركوش. المهم خصنا نكونوا مستعدين لجميع الاحتمالات، نكونوا موجودين حنا كتنظيم. تحيه للاخوان واسمحوا لي وشكرا.